السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وعوش مبروكة بالصحة والسلامة وكل ما كتمناو ان شاء الله. ومرحبا بكم في قناتي وقناتكم كوزين ام نضال وفيديو جديد ووصفات جديدة، لانه مجموعة من الوصفات او لا بلاطو مشكل بحلويات صابلي اللي غادي نشكلوها باشكال مختلفة وغادي نزينوها بزين يعني مختلف. عجين واحد اللي غيعطينا 6 ديال الاشكال، اشكال رائعة راقية ولذيذة. فخليكم معايا غادي نشوفوا المقادير، طريقه التحضير وفرجه ممتعه. على بركه الله غادي نبداو اول شيء بعجين ديال الصابلي. فالعجين ديال الصابلي انا ديجا شاركت معكم عجين اللي رائع جدا وناجح اللي كيجي لذيذ، لانه غادي كنستعملوا فيه الزبده ديال العبار، فكيجي لذيذ وناجح يعني كيبقى محتفظ بالشكل ديالو. ايضا غادي كنسموه باللوز اللي كيعطي واحد اللذه رائعه، وايضا حتى اللون يعني داك الحبيبات اولا ديك القشره ديال اللوز كتعطي واحد اللون رائع للصابلي ديالنا، وهو اللي غادي نستعمل في هذه الوصفه. وغادي نخلي لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف باش ترجعوا للوصفه، لانه ما غاديش نعاودوها هنايا. دونك ديجا حطيته في اولا موجود في القناه. ما يمكن لكم توجدوه بصابلي او عجين ديال الصابلي اللي حتى هو ديجا شاركته معكم. هو الصابلي اللي يعني الاقتصادي، لانه كنخدموا فيه الزبده مارغرين كيعطينا كميه كبيره، وحتى هو ديجا شاركته معكم فيديو، فغادي نخلي لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف. فكما قلت لكم صابلي كيعطينا كميه كبيره، وغادي تشوفوا يعني حتى لاستيوس اللي كنضيفوا ليه باش كيعطينا واحد المذاق رائع بحال مستعملين فيه الزبده ديال لابار. فرجعوا للرابط وشوفوا الوصفه، وليكم الاختيار انكم تحضروا يعني اي عجين صابلي بغيتو من هاد الجوج. اذا انا هنا بعد ما وجدت عجين ديال الصابلي خليته يرتاح في الثلاجه، فخصوصا يعني في الوقت ديال الصهد اولا فين كيكون سخون الحال، من الافضل تخليوه في الثلاجه يرتاح يعني ليله كامله، ساعه نص ساعه الوقت اللي بغيتو. من بعد كنجبد العجين ديالي وغادي نقطعوه. فهنا كما كتشوفوا هادو ما قطعات اللي اختاريت، وهادو ليمون ديال الشوكولا اللي غادي نستعمل. فغادي تتبعوا معايا غادي تشوفوا الاشكال كلها اللي غادي نحضر كيفاش غنزينها. فهنا كما قلت لكم يعني كناخذوا العجين ديالنا وكنديروا فوق طابي سيليكون اولا فوق ورق الطي، وكنغطيه بالورق فهكذا غير باش كيساعدني انه ما يسقليش في المدلك، وكنقدر نطلقو بسهوله بلا ما نبقى نضيف الدقيق. لانه وحنا كنضيفوا يعني حنا كنطلقوا العجين كنبدا نضيفوا الدقيق، فبحال كنزيدوه يعني الدقيق، ومن بعد ملي كندخلوه الفران كيتجمع لينا وكنقولوا علاش تجمع. وحنا راه يعني واخا درنا نفس اولا احترمنا الكميه ديال الدقيق اللي خصها تكون في العجين، فملي كنبداو نرشوا راه كنضيفوه. دونك هنا كما كتشوفوا من بعد ما كنطلقوا فانا مفرشه له الطابي من التحت سيليكون، اولا كما قلت لكم ممكن ديروا ورق الطهي. كنقطع. فهنا بديت اول شيء بقطع دوائر اللي غادي نخرج منها الدوائر، غنخرج منهم جوج ديال الاشكال. فهنا يعني العجين ديالكم بغيتو تنسموه يعني تضيفوا اضافات القهوه، يعني تنسموا بالقرفه، تنسموا ضيفوا يعني قسموا العجين وضيفوا اللي بغيتو اولا الكاكاو. انا هنا خليت عجين يعني كما كتشوفوا باللوز كيجي رائع، كيعجبني هذا العجين بزاف، وحتى المذاق ديالو ودوك الحبيبات اولا دوك النقيطات ديال اللوز اللي كتجي في العجين فرائع جدا، وما كيحتاجش اننا نسموه لانه فيه المذاق ديال اللوز. وهنا كما قلت لكم يعني حتى على الاشكال يعني كتكونوا من قبل عرفتوا الاشكال اللي غادي تحضروا، فكتحاولوا انكم يعني تقطعوا لا قياس يعني باش ما تجيكمش كميه كبيره على الاخرى. هنا اول شيء كما قلت لكم قطعت دوائر. وبالنسبه للسمك ديال العجين فكيبقى لكم الاختيار، بغيتوه غليظ بغيتوه رقيق. انا كيعجبني الصابلي رقيق فكنديروا رقيق. وغالبا يعني هنا سورتو الا كنتو غديروا مثلا غتلصقوا صابلي على صابلي فحاولوا ديروا رقيق باش ما يجيكمش غليظ، ولا كنتو غديروا غير واحد يعني وغتزينوه من الفوق فماشي مشكل واخا يعني شويه يكون غليظ، لانه العجين ديالنا ما فيهش الخميره فما غاديش يتنفخ بزاف. يعني انا هاد السمك يعني يلا كيجي هو هذاك، لانه كيعجبني الصابلي رقيق. وكما كتشوف الطريقه باش كنهزو فقط يعني كنهز السيليكون كامل كندفعو من التحت باش يعني ما كيخسرش الشكل ديال العجين، اولا يعني تستعنوا بالسكين. وهذا الشكل الثاني فغنقطعو بهاد القطعه كما كتشوفوا، هذا هو الشكل ديالها. انا هنا صراحه اختاريت القطعات باش نقطع، ولكن تزين يعني حتى وجد الصابلي عاد بقيت كنفكر كيفاش غادي نزينو. يعني هنا مازال ما عنديش فكره ديال التزيين دونك وحتى الفكره اللي مثلا كتكون عندي نقدر نبدلها في اخر لحظه. دونك هاد القطعه عجبتني قلت غادي نقطع بها، ومن بعد هذه حتى هي قطعه اخرى اللي كنت صراحه خديتها شحال هذه باش ندير بها، لانه
هاد القطعه هي اللي كتعطينا داك الحلوه الثوميه اللي كتجي على شكل الثوم. فما كتبش انني نحضرها بها، قلت علاش لا نستعملها هكا في الصابلي. كما شفتوا كتعطي هاد الشكل زوين في الصابلي. وهذه حتى هي قطعه، يعني قطعه على شكل هلال، وفيها داك كتعطينا داك الشكل ديال خليه النحل. فحتى هي استعملتها هنا في الصابلي لان بغيت غير الشكل ديال هاد هكا شكل اولا الفورم ديال الهلال. وهذا الشكل الاخير فقطعته على شكل مربع. بعدين كنصفف الصابلي ديالي في انيه ديال الفرن، وكندخلو الفرن على حراره متوسطه، وكنخليه حتى كيطيب وكيتحمر. فدائما الصابلي حاولوا ان النار تكون معتدله اولا قليله باش الصابلي ديالكم كيجي مقرمش وكيجي محمر، يعني بنفس اللون، ما كيجيش يعني محمر من جهه ومن جهه لا. فاعطيوه الوقت في الطياب. هنا التزيين ديال الصابلي، فكما كتشوفوا خديت هذا المول، وهذا من المولات جداد في الاسواق. كنت خديته شحال هذا، يعني كنت بغيت نخدم به في العيد، يعني عيد الفطر، وما كتبش، فكتب دابا عاد نخدم به. دونك هنا غادي ندير بالشوكولا الابيض، غنعمرو بالشوكولا الابيض وغادي نعمرو بالشوكولا الاسود، يعني هكذا، يعني باش ندير الالوان بجوج. وهذا شكل ثاني حتى هو دائري، اللي كما قلت لكم يعني الصابلي دائري، غندير نخرج منه جوج ديال الاشكال. فهاد المول انا ديجا خدمت به، ديجا شاركته معكم. فهنا اختاريت انني ندير هكذا، كما كتشوفوا كنخلط بين الشوكولا الابيض والشوكولا الاسود في نفس الدائره. فكندير هكذا في الاول، كنسبق مثلا الشوكولا الابيض فوق منه الشوكولا الاسود وهكذا، اولا العكس كنسبق الشوكولا الاسود وفوق منه الشوكولا الابيض وهكذا، باش كيجي يعني القطعه وحده مخلطين فيها الالوان بجوج. وهذا غادي نستعملو في الصابلي المربع، فمربعات كما كتشوفوا اللي حتى هما غادي ندير منهم شوكولا، يعني مربعات بالشوكولا الاسود ومربعات بالشوكولا الابيض. وهنا وصلنا للتزيين، فكما كتشوفوا فهاد الصابلي اللي درنا هكا بشكل طولي، كناخذ الكراميل، كراميل الحليب مركز المحلى، ممكن تحضروها في البيت او لا هكذا، يعني تاخذوا الجاهزه وكدهنوا الوجه ديال هاد الصابلي. حاولوا ما تكتروش، يعني كدير واحد الكوش اللي كتكون شويه رقيقه غير باش غيلصق لينا فيها هاد رقائق اللوز. وهنا خديت رقائق اللوز اللي حمرتها وكنزين بها. فهنا دائما التزيين كيبقى اختياري لكم، بلي متوفر عندكم كيف ما بغيتو. انا هنا راه استعملت اللي متوفر عندي، ممكن ديروا غير الناباج مخلط مع الجلوكوز، يعني تخلطوهم مزيان. الا درتو معلقه كبيره ديال الناباج ديروا معلقه صغيره ديال الجلوكوز وخلطوهم مزيان، اولا شويه سخنوا الجلوكوز باش يطلق لكم، ما يبقاش جامد في ميكرو اوند اولا يعني فوق الحمام مائي. وممكن تضيفوا لهم نكهه، فكما قلت لكم اللي متوفر عندكم ممكن تزينوا به. غنمشي بهذه الطريقه يعني حتى نكمل هذا الصابلي اللي بهذا الشكل طولي هكذا، نزينه بالكراميل وبرقائق اللوز. بالنسبه للزين ديال الشكل المربع اولا الصابلي ديالنا مربع، فكما قلت لكم غنزينو بقطع ديال الشوكولا اللي حضرناها، اللي حتى هي مربعه، اللي هي هذه. فغادي ناخذ دائما الكراميل، غادي ندهن بها الوجه ديال الصابلي، وغادي نمرو هاد المره في اللوز كونكاسي اللي حتى هو حمرته. غادي نبقى مستمره يعني حتى ندهن هاد المربعات كلهم بالكراميل ونمررهم اولا نمرر الوجه ديالهم في اللوز كونكاسي، وكنلصقوا من الفوق مربعات الشوكولا. وهذا الشكل الاخر، الشكل الدائري اللي كما شفتوا حضرنا ليه دوك القطع ديال الشوكولا مخلطين بين الشوكولا الابيض والشوكولا الاسود. من بعد ما كيجمد لينا الشوكولا فكنحاولوا اننا ننزلوهم. وهنا كناخذ الصابلي الدائري، كنحاول انني ندهن له الجوانب ديالو. هنا استعملت حليب مركز محلى، ممكن تستعملوا كراميل، ممكن تستعملوا كما قلت لكم خليط ديال الجلوكوز مع الناباج. فهنا كندهن غير الجوانب، ثم هاد الجوانب كنمررهم في الفيوتين. فهنا الكاميرا ما رديتش البال انها ما صورتش هاد اللقطه. دونك دوك الجوانب اللي دهنا بالحليب مركز محلى كنمرروهم في لافيوتين، وكناخذ الكراميل كنوضع شويه في الوسط، وكنوضع فوق منه قطعه ديال الشوكولا، نحصل عليها على هذا الشكل.
يعني كنبقى مستمره بنفس الطريقه بالنسبه للدوائر الاخرى. بالنسبه للشكل الثاني الدائري فغادي ناخذ الصابلي اللي كما كتشوفوا هو هذا، وهادو القطع ديال الشوكولا بعد ما زولتهم المول ديالهم، وكناخذ قطعه ديال الصابلي كنمرر الوجه ديالها في الحليب مركز المحلى، وهنا ملي كنمرروه يعني كنحاول انني هكا بسكين بالظهر ديال السكين اولا هكا بعود كنزول دوك الزوائد ديال الحليب مركز المحلى ما يكونش كتير، يعني تكون واحد الطبقه اللي غادي ندير عليها شي حاجه تلصق على هذا الشكل. ثم كنوضع القطعه ديال الشوكولا، وضعت القطعه ديال الشوكولا الاسود، غادي نزينها بهذا العقيق الابيض هكذا باش يكون واحد يعني تناسق في الالوان. فكناخذ هذا العقيق كما كتشوفوا ابيض وغادي نرشو، وانا كنرشو فهو غادي يلصق يعني في البلاصه اللي فيها الحليب المركز المحلى هكذا في الوسط، في ديك الدائره اللي في الوسط وفي الجوانب. طبعا كنديروا تحت منه طبق اولا هكا ورق باش الا طاحت شي حاجه من بعد نجمعوها. قطعه اخرى ديال الصابلي غادي نمررها نفس الشيء في الحليب مركز المحلى، غادي نزول الزوائد ديال الحليب مركز المحلى انه كيبقى كتير ملي غنديروا داك العقيق غيبقى ينزل داك الحليب مركز المحلى وغادي ينزل معاه داك العقيق ما غيبقاش. ثم كنوضع القطعه ديال الشوكولا اللي بالابيض، وهنا غادي نزينها بهذا العقيق بلون ازرق هكذا باش يجي الالوان يعني متناسقه مع بعضها. فكنوضع العقيق في الجوانب وفي الوسط وكنكمل بهذه الطريقه بالنسبه للدوائر كامله. وصلنا لشكل اخر واللي هو هذا الشكل ديال هاد الوريدات، فهنا كنرش بشويه ديال السكر الثقيل، ثم حضرت هاد الاشكال اللي بالشوكولا الابيض فغادي نوضعهم وسط الصابلي، فغادي ندير شويه ديال الشوكولا الابيض وغادي نلصق به فكنحصل عليها بهذا الشكل. ثم ديك الحفره اللي في الشوكولا فغادي نوضع فيها العقيق، فكما كتشوفوا عندي هنا عقيق باللون الغوز والاخضر والفضي، فكل مره غنوضع عقيقه بلون. غادي نبقى مستمره بهذا الشكل حتى نكمل الصابلي كامل، وكتكون هذه هي النتيجه. وصلنا لهذا الشكل ديال الصابلي اللي على شكل هلال، فغادي نزينو برقائق ديال الكوك كما كتشوفوا هو هذا فكيتباع على هذا الشكل. فكناخذ الحبه ديال الصابلي كنمررها الوجه ديالها كنمروا في الحليب مركز المحلى، ثم كنزول داك الزائد ديال الحليب مركز المحلى وكنوضع الكوك بهذا الشكل. كنحاول انني هكا كما كتشوفوا بعود كناخذ شويه ديال الحليب مركز المحلى وكنديرو من الفوق باش هكذا كيعاون ان هاد الرقائق ديال الكوك يلصقوا مع بعضياتهم. فكناخذ هاد الفيرميسيل اللي باللون ابيض والشيبي اولا الازرق وكنرشو من الفوق، فهادوك الخطوط ديال الحليب مركز المحلى غادي يلصق فيهم هاد الفيرميسيل وكنقدمو، وغادي نبقى مستمره بهذه الطريقه يعني كنمرر صابلي في الحليب مركز المحلى وكنزول الفائض اولا الزائد وكنوضع الكوك اولا هذا رقائق ديال الكوك، كندير شويه ديال الخطوط ديال الحليب مركز المحلى من الفوق وكنرش الفيرميسيل ديال الشوكولا اللي بالابيض والازرق. هنا رجعت لهاد الصابلي اللي بديت به في الاول، يعني بعد ما زينته برقائق اللوز ما جانيش يعني خصو شي اضافه فغادي نزينو بخطوط ديال الشوكولا الابيض والاسود. ما غادي نرش هاد العقيق رقيق باللون الفضي والاسود من الفوق، وهكذا كنحصلوا على الشكل ديال هاد الصابلي. وهكذا كنكونوا كملنا التزيين ديال لي صابلي ديالنا. غادي نخليكم مع الشكل النهائي ديالو وكيفاش جا البلاطو ديالنا.
اذا هذا هو الشكل النهائي ديال بلاطو صابلي ديالنا، بلاطو اللي حضرناه بعجين واحد وباشكال مختلفه، يعني عطيناهم قطعناهم باشكال مختلفه، وايضا التزيين كما كتشوفوا باللي متوفر زينت به، وكنحصلوا على بلاطو كما كتشوفوا رائع جدا. هكا نقدموه نهار ديال العيد ديالنا اولا الضيوف ديالنا اولا في المناسبات. نتمنى هاد الافكار تعجبكم ويعجبكم الصابلي وتجربوه، لانه فعلا وصفه ناجحه جدا، واللي بزاف منكم جربوها وعجبتهم وحتى هما ولات معتمده عندهم. والى فيديو اخر ان شاء الله، دمتم في رعايه الله.